وأصدقائي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بي ام دبليو 2007 525 اي، سيارة فيها مس فاير. طيب المس فاير اخواني اول مرة اعطاني انه هو 300 او 301، يعني سلندر رقم واحد في مس فاير. بالحالة هاي بالاشي الطبيعي بدي ابدا بالبسيط، الاشي البسيط. المس فاير نمرة واحد اللي أول إشي بديت في الكويل. طبعا لما أشوف أنا هون أثر الزيت هنا برضو كمان بدأت تتولد عندي فكرة ارتباط في المس فاير، لكن نقلت الكويل رقم واحد على اثنين، رقم اثنين، والآن بدي أطلع أول مرة أمشي بالسيارة، كون السيارة كان لها يعني عمر واقفة. طيب لما نقلت رجع عندي كمان مرة كود، مسحت الكود الأولاني، رجع عندي كود الآن نمرة 2 أو رقم 2 سلندر مس فاير. لما طلع عندي رقم 2 خلص عندي 100% أنا متأكد مشكلة عندي مشكلة كويل. فالآن راح أجيب كويل وأحطه على هاي السيارة اللي هو هسه بدي أغيره رقم 2. والآن أنا لو هذا مسكته هسه وحطيته على رقم 3 راح يعطيني كود رقم هاي. خلينا نمشي فيها واحدة واحدة. بدي أبدأ أول إشي بالكويل، بعدين بالسبارك بلاج، بعدين افحص الريليتيف كومبريشن تيست. بس خلينا على كل حال الان خليني انقل ارجع رقم 2 لين انا ابدا اطلع بالسياره تيست درايف، افحص فيها يعني الجير والمسائل هاي السياره كيف ماشي الجير. هي رقم 2 اهم اشي انه جوا ما في زيت. هاي رجعنا هذا الكويل اللي انا شاكك انه خربان، رجعته مكانه. راح اشبك الان، راح اصفر الكود او امسح الكود. اهم شيء عندي المس فاير، معلش يكون 100 مس فاير مش مشكلة، بس ما يكونش في ضغط المحرك ضعيف. بهالحالة هاي يعني مش حرزان السيارة تصلحها بهذه البلاد إذا كان سعرها يتجاوز سعر الموتور. بس إحنا هون عندي سلندر 2 مس فاير ماشي. راح أجي على الإيرس أمسح هذا الكود وراح أطلع في السيارة الآن. خلص مسحناه. راح أشغل، طفى هو، طفى، رجع اخواني ضوى الان تشيك انجن لانه في مس فاير. الان صفيت، رجعت مكاني، وقفت وراح ادخل اشوف شو رقم المس فاير. الحمد لله رب العالمين طلع مس فاير نمبر 1 قدامكم. انا قلبت الكويل اللي انا كنت خايف منه اللي هو الكويل. الان انا متاكد الان مشكلتي بهاي السياره المس فاير مشكله كويل فقط، وهذا من ابسط المسائل، والابسط منها انه تطلع بوجيه خربانه. بس انا دائما كلمه مس فاير بتخوفني كثير، لانه كلفه مس فاير احيانا لما بيطلع المشكله في الكومبريشن اعلى بكثير كثير من كلفه السياره. يعني سياره مثل هاي فيها سلندر ضعيف او فيها بوجيه ضعيفه، كلفه اصلاحها اغلى منها سياره مثل هاي. بس بعد شويه راح نيجي على هذا الافالانش. في عندي كمان في مس فاير نمبر 1 اللي هو بوجيه رقم نمرة 1. أنا الآن بنفس الحلقة هي نفسها، خلينا نسميها على المس فاير. الآن هذا بس مش هسه راح أبدأ فيه. هذا البيك اب الافالانش 2008 مش هسه راح أبدأ فيه. أذكر فحصته أنا قبل أسبوع وكان في مس فاير نمبر 1. هاي راح أمشي في هذا، وبقول يا رب إنه يطلع بس مسألة بوجية او كويل. طبعا بدي ابدا بالبوجيه، بدي ابدا بعدين بالكويل،
بعدين بدي اشتغل على الريليتيف كومبريشن تيست عن طريق الاوسيسكوب، لانه اذا بدي افك 8 بواجي وعلى الطريقه التقليديه بدي اخذ وقت طويل وما راح يعطيني دقه مثل الاوسيسكوب. راح نتابع مع بعضنا كيف بدنا نفحص وكيف هون بدي اصير اقلب واغير. بالاضافه هذا البيك اب ما عندي فيه مشكله، لانه في هناك كمان واحد زيه عندي، ممكن اني اقيم كويلات هنا واتصرف. هاي السياره في عندي زيها رايح اجيبها مشان اصير اغير هسه الكويلات واشوف شو المساله. الان اخواني بعد تركيب الكويل اجنيشن اللي هو شغال بدال الخربان، راح من السياره المسفير نهائي راح. يعني زي ما انتم شايفين اخواني لما باجي بشغل ما في عندي مسفير. طيب لغايه الان انا مصدق حالي، لغايه الان بدي احط السياره على الجهاز. بعد ما احط السياره على الجهاز بدي اروح اعمل اشي في دوائر، خلينا نسميها دوائر رسميه. هنا ممنوع السياره تمشي على الشارع اذا كانت مش صالحه او كانت بتلوث البيئه. لازم تجيب اشي اسمه اي تشيك. اي تشيك باعتبار اذا بتروح على السياره يعني عليهم على الاي تشيك تفحص السياره. كيف احنا عندنا محطه الفحص الفني بقول لك حط غماز واضوي الضوء والزمور ومش انا ما لهمش خص بالكلام هذا. روح بعد يعني روح بدون اضواء بدون غمازات، فك الابواب هاي، قص التنده، روح عليهم. ما الهم بكل هذا الكلام، الهم بشيء واحد، الهم انه السياره ما تلوث البيئه، الهم انه ما يكون في تشيك انجن في مجموعه الكتلات كونفرتر او مجموعه الفيول سيستم اللي اشي يلوث البيئه. هنا اذا بتلوث البيئه هي السياره ما بيعطوها صلاحيه انك تمشي فيها على الشارع. يعني بتصير انت ماشي في نمره منتهيه بوقفوك بتتخالف. ببدا الان اتاكد قبل ما اروح افحص السياره انه هي السياره بدها تنجح ولا ما بدها تنجح. في شيء واحد بقدر منه اعرف انه هي السياره راح تنجح على بالاي تشيك ولا لا، لما يكون عندي دي تي سي او الاي سي يو معطيني زيرو. هنا بدي اروح اخذ الفحص 100% باس اي تشيك 100%، مش بكيفه. يعني الموظف غاد يقول انه كمبيوتر غاد بحسب. خلينا نشوف والله شو الكود الان عليها. لا اله الا الله، ما في كود. بعكس الحلقه اللي انا منزلها عن الافالانش لون سكني او جراي زي هذا الافالانش، وكان في مسفير سبارك بلاج اللي هو المسفير 301 بي 301. هذا كان ما في ضغط بالمره في البستون، واضطريت اني اودي البيك اب كله ينباع از يعني ينباع البيك اب على اساس كوم حديد. لكن هاي السياره طلعت المشكله تبعها فقط انه سبارك بلاج فيه مشكله، علما بانه هاي السياره يعني اذا بتلاحظوا كل مشيها 130,000 مايل، يعني مشيها قليل. معلش لو بقلب الكاميرا، هاي المشي تبعها يعني بالنسبه لهاي ماشي سياره زي هيك باعتبار هذه مش ماشيه. You have successfully complete your صارت الآن ناجحة السيارة. هاي كومبليت. الآن السيارة ما فيها مسفير، ما فيهاش مسفير السيارة. والآن أجت على الانسبكتر هون وفحصت، وهي السيارة بتقدر تمشي على الشارع، يعني تترخص لمدة سنة كاملة، والآن صالحة للمسير على الشوارع وبتقدر تاخذ نمرة وتمشي، لأنها ما بتلوث البيئة، ما فيها مسفير ولا فيها. طبعا هي لما بفحص فيها أشياء كثيرة اللي هي الإيميشن والإيفاب، الأكسجين سنسر، بفحص كل هاي المنظومة حتى أنها تكون السيارة ما بتلوث البيئة. بس يبدو أنه الجهاز هنا يعني قرأ أنه ما في عطل، ما فيش عطل مسجل في الكمبيوتر، ولأني مشيت في السيارة بحدود نص ساعة الآن
الآن هي السيارة باس اي تشيك، نجحت في الاي تشيك والحمد لله رب العالمين. يعني بقدر أقول الآن بالوجه القطعي ثبت إنه هاي السيارة ما فيها لا مسفير ولا فيها أي مشكلة في الكمبيوتر تقول يعني الكمبيوتر سجل أي خلل أو عيب في هاي السيارة نهائي. مع نهاية هذا الفيديو اخوان ما بطلب منكم شيء من الدنيا، بطلب منكم شيء للآخرة، بطلب منكم دعاء لوالدينا ولوالديكم بالرحمة والمغفرة إن شاء الله رب العالمين، وبطلب منكم تدعوا لأولادنا ولأولادكم بالهداية إن شاء الله.